هو ايه اللي حصل امبارح في اسكندريه؟ تلج في كل حته، فيديوهات مرعبه، شتاء قوي جدا، ده غير الاعلانات اللي على البحر كانت بتطير تكسر العربيات، ده غير البلكونات اللي كانت قايله للسقوط وقعت كلها. في ايه اللي بيحصل؟ حاجه اسمها كلايمت تشينج، صوتي اتنبح فيه في كل الفيديوهات اللي انا بعملها، حتى اللي بنتكلم فيها على القناه المنقرضه. بص، اللي حصل ان احنا عندنا منخفض جوي جاي من جنوب اوروبا في الطبقات العليا، بما ان الجو كان عندنا حر فحصل بخر كتير لميه البحر، ده عمل تغذيه للسحب، السحب ابتدت تبقى كثيفه، عمل لك الثاندر ستورم او العاصفه الرعديه اللي حصلت في البحر وجت علينا. تحمد ربنا اصلا ان معظم العاصفه دي كانت في الميه. طب هل ده ممكن يحصل تاني؟ يا معلم عادي، عادي خلاص. احنا دلوقتي لازم نتعامل في واقع ان الكلايمت تشينج بقى بيأفكت الكوكب كله، وبين ان انت في اسكندريه فانت منك للهوا، هيحصل تاني ويحصل تالت ويحصل رابع، هيحصل. انا مش بنق، انا مش بدجل عشان انت تبقى عارف المستقبل والكلام ده كله، انت لازم تبقى عارف ان انت خلاص دلوقتي بقى في حاجه اسمها اكستريم ويذر ايفنتس. ويذر يعني طقس، ايفنتس يعني احداث، اكستريم قويه، فخلينا نقول بقى في احداث طقسيه قويه بالبلدي كده. يعني انت لو عندك حاجه قد كده خلاص بقت قد كده، لازم تتعامل مع ده عادي. يعني انت عندك في الصيف هيضربك حاجه اسمها هيت ويف، درجه حراره عاليه جدا لمده 3-4 ايام، ده العادي. انت لازم تتعامل دلوقتي ان كل الامباكتس بتاعه الكلايمت تشينج او كل المشاكل بتاعه التغيرات المناخيه خلاص انت لابسها. الشتاء قصير وقوي جدا وتلج بيشتي في حتت اصلا ما كانتش بتشتي فيها، وانت شفت ده بعينك كذا سنه ورا بعض. الصيف حر جدا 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 ما انزل الله به من سلطان، وزي ما انت شايف امبارح اهو عاصفه رعديه، الناس لابسه نص كم وفجاه الدنيا بتشتي تلج عادي. هل الزلزال اللي حصل الاسبوع اللي فات واللي قبليه ليه علاقه؟ لا، ده زلازل ملهاش علاقه بالتغيرات المناخيه عشان ما ندخلش ده في ده. طب هل نبهنج بقى ويجي لنا ذعر ونخاف وبتاع؟ ما تخافش، بس اتعلم ازاي تتعامل، وتعلم لو انت في مكان مثلا هيقع او كده تاخد احتياطاتك. ان انت مثلا لما تتابع الارصاد، الموبايلات كلها دلوقتي بقى فيها الالارم بتاع الارصاد، ان لو في حاجه بيبعت لك نوتيفيكيشن بيقول لك خلي بالك. تابع هيئه الارصاد الجويه الصفحه بتاعتها على الفيسبوك، تابع مرصد حلوان على الفيسبوك، اي حاجه هتحصل بيقول لك خلي بالك ان في احتماليه 1 2 3 4. حد بقى هيجي يقول لك اصل ده مشروع هرب، اصل ده نظريه مؤامره، اصل في ناس مش، ابوس ايدك ما تمشيش ورا الناس دي. احنا في علم كامل اسمه الكلايمت تشينج مانجمنت، انا باحثها في الكلايمت تشينج مانجمنت او في اداره التغيرات المناخيه. انا بقول لك اللي جاي عادي ان انت تبقى ماشي مع الكوارث بتاعه الطقس، مع الكوارث بتاعه الكلايمت تشينج. الدوله بتاخد كل احتياطاتها، بس الله يبارك لك ما تمشيش ورا الناس اللي هترعبك واللي هتقبضك والناس اللي ما عندهاش ب2 جنيه علم. بس تعال بك يا جد.